على الله، هالعيال ما يستحون. احسن واحد فيهم بدر. ربنا يخليه لك يا بابا جدو. الباقي ما فيهم خير. يا خساره على الرجاله، خليهم يولولون يولولون. شو يولولون؟ يقولون خليهم يولون. مش مهم، خليهم يغوروا. عشان يغوروا؟ ما تصدعنيش بقى يا حاج بقى، وسيبني اركز في الحلاقه عشان ما تلخبطش واقص لك ودنك مكان شعرك. ايش فيك انت؟ يو بقى بقول لك ايه، انا مش فضيلك، انا عندي شغل كتير في المحل. اسكت بقى. ايش فيك تصارخ عليا يا جليل الحياه؟ انا ما صرختش عليك يا بابا جدو، انا اقصد الحين اعلمك. يا جاسم، يا جاسم، انت هتعمل ايه؟